صباح الخير على كل متابعين وصفة سون. النهاردة هنعمل العيش الفينو، هش وطري وعامل زي القطن من جوه. الفينو ليه تكات عشان يطلع معاكي مظبوط، وانا النهاردة هقولك ايه التكات اللي لما تعمليها هيطلع معاكي احلى من اللي بتشتريه من بره، واقتصادي ومش مكلف، مفيهوش اي مكونات مكلفة. من كيلو دقيق واحد هنعمل 16 رغيف عيش فينو كبير. يلا بينا نشوف هنعمله ازاي. المكونات هنا معايا 8 كوبايات دقيق يعني كيلو، وكوبايتين مية دافية يعني نص لتر، وتلت كوباية سكر يعني 80 جرام، وتلت كوباية زيت يعني 60 جرام، ومعلقة كبيرة خميرة يعني 14 جرام، ونص معلقة صغيرة ملح يعني 2 جرام. وهسيب لكم برضو المقادير بالكوباية وبالجرام في الديسكريبشن بوكس. هبدأ احط المكونات معايا في البولة. اول حاجة المية، ولازم تتأكدي انها دافية، يعني مش سخنة قوي ولا ساقعة، عشان لو سخنة هتفسد الخميرة معاكي، ولو ساقعة فالخميرة مش هتشتغل، لازم تكون دافية. هضيف بقى الخميرة والسكر واقلبهم كويس مع المية. لو اول مرة تستخدمي نوع الخميرة سيبيها 10 دقايق تخمر عشان تتأكدي ان الخميرة شغالة، بس انا هنا مش هسيبها لان نوع الخميرة ده كويس وانا بستخدمه على طول. عشان تتأكدي ان الخميرة شغالة هتلاقيها عملت فقاعات معاكي والحجم بتاعها تضاعف، فانا مش هسيبها هنا. هبدأ بقى اضيف بقية المكونات. هضيف كمية الدقيق كلها، وهحط كمان الزيت والملح. وخلي بالك هي كمية المية دي مظبوطة، بس كل نوع دقيق مختلف، في نوع بيحتاج مية كتيرة وفي نوع مش بيحتاج، فانت ضيفي كوبايتين، ولو احتاجتي تاني ابقي ضيفي. انا بعمل كده على طول، دايما المية بحطها ولو احتاجت تاني بزود. هبدأ اعجن العجينة بتاعتي بقى كويس جدا. من اهم برضو مراحل النجاح الفينو ان انا لازم اعجن العجينة بتاعتي كويس جدا. كده العجينة اتلمت معايا. هاخدها بقى احطها على الرخامة وهعجنها كويس جدا حوالي 10 دقايق. لو عندك عجان حطي المكونات فيه وسيبيه 10 دقايق، هيخلي العجينة لينة وحلوة جدا. لكن لو ما عندكيش اعجني على الرخامة زي ما بعمل كده، وهو برضو ادينا بنعمل تمارين لايدينا. كده انا عجنتها كويس لحد ما بقت لينة معايا. هغطيها واسيبها تخمر حوالي ساعة في مكان دافي لحد ما حجم العجين يتضاعف معايا، ودي برضو خطوة مهمة جدا في نجاح الفينو، لازم العجين يتضاعف معايا. ده شكل العجين بعد ما خمر، ما شاء الله تضاعف اهو. كده دي النتيجة ناجحة جدا، لازم توصلي للمرحلة دي. هاخد بقى العجينة بتاعتي واحطها على الرخامة عشان اعرف اشتغل فيها. هقسمها نصين عشان بس هي كبيرة فتسهل عليا عملية التشكيل. النص ده هاخده هسيبه على جنب دلوقتي، ونفس اللي هعمله في النص الاولاني هرجع اكرره مع النص التاني. هاخد النص الاولاني ده هظبط بقى شكله وهلفه على شكل رول كده. هعمله رول طويل كده واقطعه 8 قطع زي ما انتم شايفين كده، بظبط شكله وبلفه رول كده. فردته وعملت منه 8 قطع، 8 قطع متساوية طبعا. هاخد كل قطعة واكورها وابدأ افردها على شكل مستطيل. شكليها على شكل مستطيل على قد ما تقدري، عشان ده بيخلي سمك الرغيف الفينو معاكي مظبوط من الطرف زي من الوسط، ما يكونش من الطرف حجمه مش مظبوط. ده لما بتشكليه مستطيل بيخلي شكله مظبوط. كده انا عملته اهو. هبدأ بقى الفه رول بنفس الشكل اللي انتوا شايفينه ده.
هبدأ اقفل الطرف بتاعه وهقفله لتحت، هخلي القفلة بتاعته لتحت، وهعمل الجنب التاني برضو هقفله لتحت، وكمان هقفل نهاية الرغيف، هقفله كويس، هلزقه بالشكل ده بنفس الشكل اللي انتوا شايفينه ده. والفه، هلفه كده عشان يبقى شكله منتظم، وهبدأ ادوس عليه دوسة خفيفة، ما تضغطيش عليه جامد، هي ضغطة بسيطة بس. كده شكل الرغيف بقى متساوي، هو ده اللي احنا عايزينه، ده نفس الشكل اللي احنا محتاجينه. هنا عندي الصاج بقى اللي هحط فيه ده، دهنته زيت بس على خفيف، مدهنيش زيت كتير. حطيت الرغيف بتاعي في الصاج وهكمل بقية الكمية بنفس الطريقة. كده كملت الكمية معايا، ده صاج فيه 8 رغفة، انا عملت صاجين، كل صاج فيه 8 رغفة. هبدأ اغطي الصاج بتاعي واسيبه يخمر، سيبيه يخمر في مكان دافي. انا عشان اسرع عملية التخمير بشغل الفرن دقيقة وبطفيه، واحط الصاج بتاعي في الفرن، بصراحة بيخمر بسرعة جدا ومش بياخد وقت. شايفين خمر ازاي؟ ما شاء الله حلو جدا. انتي شغلي الفرن بتاعك دقيقة وطفيه وحطي الصاج فيه. هنا بقى هدهن الوش بتاعه ده، معايا معلقتين مية عليهم نص معلقة نسكافيه ومعلقة صغيرة سكر، وبقلبهم كويس، بدوبهم كويس، وابدأ بقى ادهن الوش معايا. بس ادهني بالراحة جدا، خلي ايدك خفيفة عليه، عشان احنا مش عايزين التخمير، عملية التخمير نبوظها، لازم تحافظي على التخمير. فادهني بالراحة جدا، خلي ايدك خفيفة جدا عليه. وممكن كمان تدهني الوش بتاعه بيض او لبن، بس بصراحة انا بحب ادهنه نسكافيه بالمية والسكر عشان بيديله لون حلو قوي. كده انا دهنت الوش كله. هبدأ احط على الوش سمسم، بصراحة بيخلي طعمه حلو وبيضيف قيمة غذائية للفينو. لو مش عايزة تحطي سمسم بلاش، ما تحطيش. هبدأ بقى ادخل الصاج بتاعي في الفرن، اكون مسخناه الاول على درجة حرارة 220، هيقعد حوالي 15 دقيقة. هو مش بياخد وقت خالص، بيستوي بسرعة، بمجرد ما يتحمر طلعيه. شايفين بقى حلو وطري ازاي وهش جدا ما شاء الله. بضغط عليه بيرجع يرتفع تاني. شايفين طري ازاي ما شاء الله. هفتح بقى الرغيف ده عشان تشوفوه من جوه عامل ازاي. شايفين من جوه ما شاء الله حلو جدا زي القطن، وخفيف جدا مش تقيل، الرغيف خفيف جدا ما شاء الله. من كيلو دقيق عملنا 16 رغيف فينو كبير وجميل جدا ما شاء الله، احلى من اللي بتشتريه من بره. كده وصفة النهاردة خلصت، يا رب تكون عجبتكم. ما تنسوش تعملوا لايك وشير، واي سؤال اكتبوهولي في الكومنتات، واعملوا سبسكرايب للقناة عشان توصلكم كل وصفاتي الجديدة. واشوفكم ان شاء الله في وصفة جديدة مع وصفة سو.